بمناسبة المبادرة اللي عاملاها وزارة الخارجية $5000 مقابل شهادة الجيش للمقيمين خارج الأراضي المصرية. بالنسبة للمصريين بقى المقيمين في ليبيا، أنا من بلد 3/4 شبابها بيشتغل في ليبيا، ربنا يرزقهم ويردهم سالمين غانمين لأهاليهم يا رب. واحد قابلني في الشارع النهارده وقال لي يا أستاذة أنا أخويا في ليبيا وعاوز يشترك في المبادرة دي، بس ليبيا ما فيش فيها سفارة مصرية، هيعمل إيه؟ قلت له والله يا ابني أنا كل اللي أعرفه عن المبادرة دي ان انت بتقدم من خلال الانترنت موقع الوزارة، بتدخل بياناتك كاملة وبتقول ان انت عاوز تشترك في المبادرة وبتدفع $5000 على بنك مصر فرع ابو ظبي زي ما مكتوب بالظبط. لكن ايه بقى اللي هيتم بعد كده؟ هم مش كاتبين اصلا، هم ما قالوش بقيه الاجراءات هتتم ازاي. هل هتروح السفاره تخلص معاها ولا هتحتاج تخلص ورقك من هنا في مصر؟ هو في الحالتين لو اللي مقيمين في ليبيا عشان ما فيش سفاره فمش هيعرف يروح يخلص بقيه اجراءاته في السفاره، ولا هيعرف يعمل توكيل لحد في مصر يخلص له بقيه الاجراءات، لان برضو التوكيل هناك بيتعمل في السفاره، لازم توثق في السفاره هناك. فهم مش عارفين بقى يعملوا ايه. ده غير ان في ناس كتير مصريين سالوني هي المبادره دي للمقيمين في الخارج بس، ما ينفعش المصريين اللي عايشين في مصر يشتركوا فيها؟ بس انا عندي سؤال رفيع كده، هو لو لا قدر الله يعني مصر دخلت في حاله حرب مع اي دوله تانية، اضطرينا ندخل نحارب اي دوله تانية، مين اللي هيحارب لما كل الناس عايزه تشتري شهاده الجيش؟